افضل حاجة ديرها في حياتك هي تبغي راسك، هي تحب نفسك، هي تثق في راسك، تامل في القدرات اللي عطاك الله، في المواهب اللي عطاك الله، في النور اللي عطاك الله، وتحرر القدرات ديالك من الداخل لبرا. ما عمرك تسمح للعالم الخارجي يقول لك انت ضعيف، انت حدك هنا، انت ما غتوصل فين. تعلم تحط حدود، ما عجبتكش شي حاجة تقدر تقول لا. تعلم يكون عندك راي ديالك. كامل عندنا راي شخصي ديالنا، كامل عندنا حدود ديالنا، ولكن هادشي كامل نسيناه باش الاخرين يرضاو علينا، باش الاخرين ما يغضبوش منا، باش الاخرين يكونوا سعيدين. شحال من مرة الناس كيتحطوا في مواقف اجتماعية اللي كتخليهم يحسوا بالضعف، يحسوا بالاكتئاب، كيدخل لدارو كيزد عليه، ما كيبقاش باغي يخدم، اولا كيبدا يتفرج شي مسائل ما هياش اللي باش يفرغ. فالواحد خصو يتخلوى براسو، يركز على التامل، الانفاس ديالو، شهيق وزفير، ويتصالح مع راسو. الا ما حبيتي راسك ما كاين اللي يبغيك. حب راسك وحب الله. الا حبيتي الله، الله غادي يحبك، ولا حبك الله ما تسوق لحتى شي واحد اخر.